السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم اخوتي، بخير يعني شلون اموركم؟ مزيان، كلشي بخير. نقدموا لكم هذه الماكينة ديال الخبز البان تركب على الموتور. هذه كتخدم على الموتور، مشروع مربح اللهم بارك. تمشي به فين بغيتي، جميع اي بلاصة بغيتي تمشي تخدم فيها تخدم بها. المهم هذه يمكن لك تخدمها على بيكالا، يمكن تخدمها يكون عندها porte-bagages من اللور، ممكن تخدمها على بيكالا، خفيفة ما ثقيلة ما والو. المهم الكويدر خفيف، اولا اللي عنده موتور. المهم موتور يمكن تستغلو، هذا مشروع مربح يعني تخدمو. باب المدارس، بالنسبة الجرادي في ال centre المدينة، اي village في مكان، يعني مشروع مربح. جالس ما عندك ما يدار، عندك موتور عندك ما دير عليه، يعني مشروع مربح هذا اللهم بارك. بوكيات سنيده وشي ثلاثة د الكولورات ديرهم هنايا، شي ثلاثة ديال الطويصات كيجيو هنايا، ثلاثة د الكولورات مع الاولاد كيبغيو هادشي د الكولورات وتخدم. وبنادم هو قاضي الغرض، يعني مشروع مربح اللهم بارك. هنايا هي الماكينة ماضيه، غادي نسيي لكم هادشي هذا. انا كنتيستي هادشي غير بهاد ال transformateur، كيخرج لي 12 فولت. هذا حتى هو بحالو بحال ال batterie، هذا كيخرج اللي عند اللي بغى يخدمها قدام شي محل يخدمها غير بهاد ال transfo بلا ما يشري لها ال batterie. ال transformateur هذا كيخرج لنا 12 فولت، هذه تخدمها هو l'installation ديالها. هذه تخدمها قدام شي محل، دير لها شي طبيله بحال دابا مالين الحوانت، ممكن اللي قريب لشي مدرسه ولا في جيب شي شارع مزيان، ممكن دير لها شي طبيله وتحطها هذه قدامك، يعني حتى هي مزيانه. مشاريع حتى هو في المستوى، والدراري كيبغيو هذا الشيء ديال هاد غزل البنات، يعني خدام 100%. ولكم l'installation ديالها، الروبيني ديال الغاز ها هو. الماكينة هي en marche اللهم بارك، داكشي ناضي. بلاصة الطويسات الخوت هنايا، بغيتي من تسالي هادي راه ممكن نحيدها انا كاع. هانا خاي يلا حفظك اخاي حسام، هانا شتي هادي تحيدها وديرها لداخل كاع، ديرها في وسط منها، فهمتي؟ هادي كديمونطا. انا نولي نركبها عاوتاني، داكشي راه ماضي اللهم بارك. شارع في المستوى، شارع صغير ولكن خدام 100%. هذا في الصيف بحال دابا بنادم عاوتاني في الصويف ان شاء الله يا ربي، بنادم عاوتاني يمشي يطلع على البحر، عندك موتور طلع هاد المشاريع هذا تخدمو في البحر. هذا اي بلاصة مبحر مع راسك، وفي نفس الوقت انت خدام به. بالنسبة لتحت الماكينة هي كما كان l'installation ديالها، البوطه ها هي نديرها لداخل، اي حاجة الصندوقه استغلت دير فيها بزاف د الحوايج هنا لداخل، البوطه، ال batterie، الطياس، سنيده، اي حاجة. المونتيسورات ديالها باش ما كديرلناش الصوت في الكادر. المهم خدمة طلعت اللهم بارك ناضيه. هذه ان شاء الله باذن الله يديها مولاها الكازا، هذه غادي نصيفطوها لكازا اولا غادي يجي ولا ما نعرف شنو غادي يدير. المهم خدمة هي طلعت ناضيه، البيضة ديالها من تساليت بلجها بلاصة القفله هي هنا، ال chalumeau ديالها هو هنا، ال chalumeau d'origine راه هادشي كنخدمو بيدي انا، ماشي كيخدموني شي واحد ولا شحال. الفريفرات هادو اللي كيطلعو الصوفه الفوق هنايا، والزيادة نقصان من هنا كتفتح، الا توسخت من الداخل تفتح ليها هاد الفيسات هادو، كتنيطوايها بالكغيط الحرش وكتولي ناضيه. بالنسبة لهنا الخوت هنايا الداخل ديالها ما تخليش غير سنيده تحرق فيها وصافي، ما هي تما حتى 7 شهور. هي تما وصافي تكرفص ما تفتحش كاع. كاين واحد المراكي ديال الشبكة كيتشكاو منهم الناس بزاف، ديال الشبكة. هذيك الشبكة كدوزها واحد الشهر ولا شهر ونص كتولي كطير ديك الشبكة بوحديتها، ديما خصك تفتحها وتنيطوي. اما هادي ما تفتحها ما والو، هي تما وصافي. ديما طلعت اللهم بارك النهار ديال الخوت. اللي بغا السياسة مرحبا، نمرة التليفون كنخليها في صندوق الوصف، اللي بغا يتواصل معايا مرحبا. الله يخلي لي شي commentaire نجاوبك. المهم اللي بغا التوصيل هادي راه كتمشي في الكار في شي 6 ايام في الصاب، بزاف ديال الاجونسات كيديرو هادشي ديال التوصيل. المهم اللي بغا يتواصل معايا مرحبا. السلام عليكم، وخدمة garantie. السلام.